عالسلامة، مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد من دورة التسويق الإلكتروني عبر فيسبوك. اليوم إن شاء الله باش نشوفوا تكملة كيفية عمل إعلان ممول، يعني publicité sponsorisée أو Facebook Ads. في اللقاء السابق شفنا اش معناها publicité sponsorisée وشفنا les différents objectifs، يعني قبل ما تبدا تعمل une publicité sponsorisée لازم تحدد l'objectif نتاعك. Est-ce que l'objectif نتاعك هو interaction avec la publication؟ Est-ce que l'objectif هو notoriété؟ Est-ce que l'objectif هو vue de vidéo؟ etc. يعني لازم تحدد l'objectif نتاعك. قبل ما نبداو في شرح اليوم، هذا هو ال groupe digital marketing خلصي صابرينا اللي يتم فيه تنزيل جميع الفيديوهات. نتمنى انكم تنضموا للمجموعة، واي شخص عنده question يكتبه لي في ال groupe باش تكون الفايدة للناس الكل، ما تكونش لشخص واحد. باهي، في وسط ال groupe عملت un sondage، اقترحت عليكم بعد ما نكملوا دورة التسويق عبر الفيسبوك شنو الدورة اللي تحبوا عليها، est-ce que formation في dropshipping sur Amazon, eBay, Shopify, etc. ou bien une formation في community management. إذا أنتم عندكم اقتراحات أخرى اكتبوها لي في les commentaires، ومرحبا بكم الناس الكل. باهي، كيف ما شفنا في الفيديو السابق حددنا وشفنا les différents objectifs. اليوم باش نمشيو نختارو par exemple interaction. كي نختار interaction فما des trois sous-titres، نختار interaction avec les publications، يعني التفاعل مع les publications اللي تهبطهم انت على ال page نتاعك. ومن بعد نكليكي على continuer. باهي، اول حاجه لهنا nom de l'ensemble de publicités. اذا انت تحب تعطيها un nom l'ensemble publicitaire نتاعك، تحب تسميه ب un اسم، نجم تحط un nom كيف ما تحب. باهي، نتعداو ل l'étape الثانيه اللي هي l'audience. هنا فما audience personnalisée كيف ما تراو، هذه مانيش باش تشوفوها، باش تشوفوها في فيديو وحدها ان شاء الله. نجيو لهنا lieu، باش نختارو lieu نجم نختار un pays كيف ما نجم نختار une région كيف ما نجم نختار un département. احنا نختارو par exemple Tunisie ou bien Algérie. باش نوريكم كيفاش تختارو par exemple Algérie وتسيليكسيوني ال pays اللي تحب عليه Algérie، ولهنا pays وتكليكي تختار ال pays اللي انت حاجتك بيه. تحب تفسخ un pays donc تجي لهنا وتفسخ ال pays اللي حاجتك بيه. Par exemple تحب تختار une région، تجي لهنا تكتب ال région اللي تحب عليها في اي pays. Par exemple لهنا صفاقس تونس région. حاب نزيد une autre région par exemple سوس، نزيد une autre région. يعني نجم نختار ال pays ou bien une région ou bien un département كيف ما نحب. نفسخو هذوما الكل ونحطو تونس، تونس الكل باش نستهدف تونس الكل، Tunisie. باهي، من بعد ما حددت Tunisie لهنا عندي catégorie d'âge من 18 ل 65، احنا نحطوها par exemple من 22 par exemple 54. Par exemple علاش اخترنا ال catégorie d'âge هذه؟ كان نمشيو ونحلو ال page فيسبوك نتاعنا وندخلو les statistiques تو نشوفو ال zone نتاع الاشخاص اللي يتبعوا في النشاط نتاعنا. نجيو لهنا ندخل فيسبوك، نمشي لل page نتاعي كيفاش خالصي صابرينا. Bien، وندخل statistiques باش نشوف ال catégorie d'âge اللي باش نستهدفها statistiques. باهي، نجي لهنا personnes، نكليك على personnes باش نشوف ال catégorie d'âge. كيف ما تراو اكثر catégorie من 18 ل 34 ل 44، هذه من 18 ل 24 تمثل 27%، من 25 ل 34 تمثل 20%، ومن 35 ل 44 تمثل 6%. Donc من 18 ل 44 احنا اش اخترنا لهنا؟ اخترنا من 22 ل 45. OK c'est bon، نجيو لهنا ونحطو من 18 ل 45 كيف ما شفنا في les statistiques. Bien sûr les statistiques هذوما يتغيروا من page ل page. من بعد نجي لهنا sexe. Homme femme. نشوف ال page نتاعي، bien sûr نفس الشيء، femmes 58%، des hommes 42%، donc نستهدفهم الزوز. لهنا ال langue نحط arabe et français، خاطر ال contenu en arabe يمثل 5% اكاهو من ال contenu sur internet، donc لازم نحطو français و anglais. ما نجموش نعملو une publicité sponsorisée ونحطو une langue arabe اكاهو، لازم نحطو arabe et français. و si تحب انت تزيد anglais، donc زيد anglais كيف ما تحب. لهنا نكليكي arabe، نجي لهنا نحط français، bien sûr français tout. من بعد نتعدى لهنا عندنا ciblage avancé. قبل ال ciblage avancé، كيف ما تشوفوا l'estimation لهنا، ال portée هو nombre des personnes atteintes من 5000 ل 22000، و l'interaction avec la publication نسبة التفاعل من 350 ل 1400. Donc l'estimation هذه تتغير كل ما نزيد نعدل في l'audience نتاعي. باهي، نجيو لهنا ciblage avancé، يعني l'intérêt. لهنا يعطينا parcourir، يعطينا par exemple données démographiques، l'intérêt، comportement، et cetera، plusieurs choix. Par exemple نجي لهنا والا نختار domaine اللي نحب عليه. من هنا نكتب domaine، par exemple cosmétique. Cosmétique فما لهنا كيف نشوف l'estimation فما 603,459,000 شخص يتبعوا في domaine ال cosmétique، donc خلي لهنا cosmétique. نهبط شويه. اذا نحب نعمل لهنا، قبل ما نعمل l'enregistrement، لهنا عندي connexion. باهي، هنا ajouter un type de connexion، نكليكي عليها تخرج لي page فيسبوك. نجم نستهدف par exemple personnes qui aiment votre page، نجم نستهدف الاشخاص اللي هما déjà عملوا j'aime على ال page نتاعي، ou bien choix ثاني اني نجم نستهدف les amis de personnes qui aiment votre page، يعني اصدقاء الناس اللي عملوا déjà j'aime على ال page نتاعك، ou bien exclure les personnes qui aiment déjà votre page، ou bien نعمل exclure للناس اللي عملوا j'aime على ال page نتاعي. نفس الشيء ينطبق على l'application. لهنا application عندنا utilisateur de votre application، الناس اللي يستعملوا في l'application، amis des utilisateurs de votre application، les amis نتاع الاشخاص اللي هما déjà عملوا téléchargement l'application تاعك ويستخدموا فيها، ou bien تعمل exclure les utilisateurs de votre application كيف ما تحب انت، c'est un choix وحسب انت l'objectif نتاعك. Par exemple اذا ال page نتاعك فيها 200,000 ولا فيها 300,000 وتحب les fonds اللي موجودين تحركهم، donc تستهدف تختار personnes qui aiment votre page. اذا ال page نتاعك جديده فيها 2000، فيها 3000، donc amis des personnes qui aiment votre page، خاطر puisque les fonds تاعك هما intéressés بال produit، donc 50% de ses amis sont intéressés. معناها اذا هما intéressés بال produit، اصحابهم directement باش يكونوا intéressés، مش الكل bien sûr، تكون نسبة معينة منهم intéressés. باهي، لهنا نختارو par exemple amis des personnes qui aiment votre page، ونجي لهنا نختار page معلش par exemple décoration par exemple. كيما تراو l'estimation لهنا ال portée ولا من 4600 ل 14000، معناها ال nombre des personnes atteintes، و l'interaction من 140 ل 510. كيف ما تراو ال courbe هذه c'est très important. هنا كيف ما تراو كيف تبدا الابره هذه في ال zone rouge معناها très limitée، معناها l'audience اللي انت عاملها très limitée. كيف تبدا في ال zone jaune معناها trop large، l'audience كبيره برشا. كيف تبدا في الوسط c'est l'idéal، في ال zone verte c'est l'idéal. باهي، لهذا اذا انت تحب تعمل enregistrement de cette audience باش ما تبقاش كل مره تعاود تعمل فيها من جديد، تكليكي enregistrer cette audience وتسميها بالاسم اللي تحب عليه. خليوها صابرينا خالصي ونعمل enregistrement. اذا نحب annuler، ما نحبش نعمل لها enregistrement. فاصل ونواصل. نتعداو ل l'étape اللي من بعد اللي هي le placement. ال publicité نتاعك وين باش تظهر. نجم تختار placement automatique، يعني الفيسبوك هو automatiquement يهبط ال publicité نتاعك في البلاصه اللي يحس فيها ينجم يجيب لك trafic، ينجم يجيب لك تفاعل، ou bien انت تعمل modification لل placement وتختار ال publicité نتاعك وين باش تظهر. Par exemple لهنا تظهر sur فيسبوك. في les fils d'actualité يوريك l'image، في l'instant article يعطيك l'image، في les vidéos intégrées يعطيك l'image، colonne droite، vidéo suggérée، et cetera. اذا انت تحب ال publicité نتاعك تظهر en parallèle في الفيسبوك ولا انستغرام، donc sélectionner ال case هذه انستغرام feed. اذا انت تحب تختار l'audience network، معناها الشركاء نتاع الفيسبوك. الميسنجر non éligible، كيف ما تراو غير ممكن، ما نجموش نحددوها. باهي، من بعد نهبط شوية لهنا، appareil mobile et système d'exploitation spécifique، معناها تنجم تختار حتى نوع l'appareil téléphonique اللي يستخدمه الشخص. كيف نكليكي لهنا على tous les appareils mobiles، خرج لي les appareils Android ou bien les appareils iOS. نجم انت تختار حسب ال catégorie نتاع l'appareil نتاعك. هذا يصلح للناس اللي عندهم des applications، par exemple يخدموا كان على الاندرويد ou bien يخدموا على ال iOS. هذا هو درسنا اليوم، نتمنى يكون فيه فائدة للناس الكل، وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم إن شاء الله.